راح نديروا الشابتر تاع الاكسجين. أختي السلام عليكم. عليكم السلام. وعليكم السلام. دقيقة حي أذن المغرب نصلوا المغرب باش ما نلصقوش مع العيشة ونبداو معليش. تاعو دونك لازم نعرفوا قبل الاكسجين سي كوا. دونك الاكسجين سي ان غاز انكولور inodore insipide. معناتها ما عندوش كولور، ما عندوش ريحة وما عندوش جو. عليك on le trouve sous la forme diatomique. معناتها الاكسجين زعما نصيبوها هكايا une atome d'oxygène ضرب وحدها، دونك توجور يكونوا بالزوج O2. ولا لا فورم تاعو كومبيني كيما لاج دو زوج، ستادير يكون داخل دي كومبوزيت، سوا يكون مع الهيدروجين سوا يكون مع لي زالوجين وهي رايحة. Alors, la structure électronique تاعو c'est 2s2 2p4، c'est-à-dire يخصو 2 électrons برك باش يلحق la couche de valence تاعو. قالك il possède une grande électronégativité قريبة تاع الفلوور اللي هو 3,44 فوالا. والدوغري d'oxydation تاعو généralement c'est -2 كيما كنا نخدمو فيه. لا فامي تاعو سي تاع لي كالكوجين، شتو كيما كاين لي زالوجين لي الكالينوتيرو، هذا لا فامي تاع الاكسجين ويجي تحته لو سوفو كامل سي لي كالكوجين. قبل ما نروحو للنومونكلاتور تاع لي كومبوزي تاعو نروحو نشوفو برك لي زوكسو اسيد. ما سمعتو بهم لي زوكسو اسيد. ويخلصوا بسي او واش. باغي تهدر؟ نو نسمع برك ليكرون يجي. السلام عليكم، سقسيكم باك سمحوا لي، اشكون كاين اونجسترومون راكم ديروا فيه؟ وي كاين. تصيبو une atome تكون سواء تكون انالوجين سواء تكون سوفر سواء تكون فوسفور، تقدر تكون اي حاجه مع الاكسجين مع الهيدروجين. دونك سي اكس او اش كيما راني دايرتها انتر بارونتيز بنوار. دوكا في لي زوكزو اسيد لازم تعرفوا زوج عفايس حين نخدموهم. انا رايحين نشوفوا كيفاش نخدموا ان اوكزو اسيد، معناتها كيفاش حتى هذاك الاوكزو اسيد ينتج لنا. الوغ الاوكزو اسيد باش ينتج لنا لازم نجيبوا ان اوكسيد ونديروا له الماء. دونك اوكسيد نديروا له الماء يعطينا ان اوكزو اسيد، ومن بعد انا رايحين ندرسوا الاوكزو اسيد مع الماء واش يمد لنا. داكوغ دونك رايحين نخدموا وحده وما نطبقوها عليهم كاع. دونك باغ اكزومبل مع الاول رايحين نخدموا اوكزو اسيد من سي ال بلس الاكسجين كيكون عندنا ان سي ال. دونك واش قلنا اوكزو اسيد باش يجينا لازمنا ان اوكسيد ونديروا له الماء. لي زوكسيد اللي جونا سي سوا يكونوا سي ال 2 او سي ال 2 او 3 سي ال 2 او 5، معناتها سي ال 2 مع اكسجين يكون فردي او ميليو اكو. معناتها هاي اللي كيما هنايا ليكزامبل تاعنا درنا سي ال 2 او وين هذاك ليكزامبل سي ال 2 او بلس اش 2 او. دونك هنا نتوما لازم تعرفوا الاوكزو اسيد اللي ينتج لكم كيفاش. دونك هنايا سوا يخرج لنا اش سي ال او اش سي ال او 2 اش سي ال او 3، معناتها اش سي ال او ان. الوغ كيفاش تخدموه؟ عندكم باغ اكزومبل يعطيك الاوكزو اسيد تاعك اللي هو سي ال 2 او، نتوما تحكموا هذاك سي ال 2 او تزيدوا له لاش 2 او. قلنا توجور باش ندو ان اوكزو اسيد نحطوا نحطوا اوكسيد ونزيدوا له الماء. دونك هذا سي ال 2 او راني كاتباته من الفوق وراني حاطه تحته لاش 2 او. جو سي با اسكو راه يبان لكم نورمالمون. وي داكوغ دونك واش نروحو نديرو؟ شتو هذيك سي ال 2 او يا حين يتقاسموا كلش. حنا عندنا 2 سي ال عندنا 2 اوكسجين و 2 اش. واش معناتها حين يجوك 2 كومبوزي وحده فيها الاو وحده سي ال وحده الاش، معناتها تمد لكم 2 اش سي ال او. تسمى بلا ما تحفظوا ليكواسيون تاعكم عندكم سي ال 2 او بلس اش 2 او تسمى كلش على زوج تخرج لكم. فهمتوها ابي بخي؟ نزيدو نخدموا اكزومبل واحد اخر زعما باغ اكزومبل نحكموا الاكسيد تاعنا سي ال 2 او 7. دونك لازم تعرفوا بلي لي زوكسيد اللي يكون فيهم سي ال مع الاكسجين اسمهم لي زوكسيد هكذا. دونك هنا عندنا لو سي ال 2 او 7، رسمت هذيك سي ال 2 او 7 تاعي
زدت لها الماء باش يخرج لي هذاك لوكزو اسيد. واش صرا؟ دونك كي نجمع كامل لي زوكسيجين تاعي يحنيو عندي 8 مع هذيك تاع لاج دو زو، تما واحد فيهم حيدي 4 واحد حيدي 4. لو سي ال كيف عندي زوج، تما واحد يدي سي ال واحد سي ال، والاش كاين زوج، واحد يدي اش واحد يدي اش، معناتها يخرجوا لنا زوج دو كومبوزي تاع اش سي ال او 4. تما هذا باش تعرفوا لوكزو اسيد تاعكم بلا ما تحفظوا ليكواسيون تاعكم. عندكم اوكسيد تحطوا له لاج دو زو تقسموا كلش على زوج. فهمتوها؟ اه داكور. دونك واش قلنا مع الاول نخرجوا لوكزو اسيد تاعنا، ابخي هذاك لوكزو اسيد نديروا له لاج دو زو. درنا الماء حين يعطوكم H3 او بلس، تما توجور راهو رايح ينقص ان بروتون من عند HClO4 وراح لنا H3 او بلس. دونك HClO4 كي تنحوا لها H بلس، معناتها هذاك الأش راح يبقى لي غير هذاك لو ClO4 ونزيد ندير لها هذاك لو موا باسكو نحينا لها H بلس، تخرج لنا ClO4 موا. والH 2O كي يزيدوا له H بلس يولينا H3 بلس كيما كنا نخدموا من قبل. اكزومبل واحد اخر تاع HClO3 كي زدنا له لاج 2O عطانا لاج 3 بلس، وهذاك HClO3 نزيدو نحيو له H بلس. دونك فهمتوا؟ دونك كي كنا تخدموا اوكزو اسيد في لو Cl مع الاكسجين نروحوا توجور نخدموه، نحكموا اوكسيد تاعنا نزيدو له لاج 2O ومن بعد نقسموا كلش على زوج يخرج لنا لوكزو اسيد، ومن بعد هذاك لوكزو اسيد راح نزيدو له الماء ويخرج لنا لاج 3 بلس وهي رايحه. فهمتوها؟ لوكزو اسيد Cl2O ولا HClO4؟ اوكزو اسيد يكون فيه الاو ويكون فيه الاش ويكون فيه لوتر اتوم تاعكم زعما سي ال ولا. دونك لوكزو اسيد هالوجان. تاعنا وين راه؟ سي هذاك لو اش سي ال او 4. مع الاول خرجنا لوكزو اسيد خدمناه، ومن بعد زدنا له الماء باش عطانا هذاك لوكزو اسيد تاعنا، عطانا هذاك لو سي ال او 4 موا. مفهومه؟ لازم يكون الوجان مع او هنا اش. خدمنا ليكزامبل، شوفوا هنا خدمنا ليكزامبل تاع لو سي ال، ومن بعد راح نخدموا دوطخ اكزامبل كيما تاع لو ان، وما نخدموا تاع لو بي وهي رايحه. فهمتوا؟ دونك خدمنا لوكزو اسيد تاعنا. دقيقه برك نروح نشوف لي كومونتير. فوالا دوكا نروحو نخدمو اوكزو اسيد، سيتادير نبدلو هذاك لو اكس تاعنا. شتو هاد لو اكس باسكو قلنا اوكزو اسيد معناتها سي اكس او مع الاش، دونك هذاك لو اكس تاعنا بدلناه بالان. دونك حنا واش من الاكسيد راح نخدمو به؟ سي لو ان 2 او 5. واش قلنا كيفاش نخدمو اوكزو اسيد؟ هذاك لو ان 2 او 5 نزيدو له لاج 2 زو. هاي ليك ان 2 او 5 زدت له لاج 2 زو. واش نروح ندير؟ انا رسمت هذيك ان 2 او 5 تاعي، زيد درت لها اش 2 زو تحتها. ابخي واش نروح ندير؟ تقسم كلش على زوج. روحوا حسبوا، شوفوا حسبوا كاع شحال عندكم الان، شحال عندكم الاو، شحال عندكم الاش، وكل واحد نديروا له وحده. باغ اكزومبل شوفوا انا عندنا زوج، دونك كل واحد فيهم يدي ان، والاو شحال عندي 1 2 3 4 5 6، معناتها كل واحد فيهم حيدي 3، والاش عندي زوج تما كل واحد راح يدي 3، معناتها هاوليك خرج لي الزوج من اش ان او 3. فهمتوا لي؟ علاش تعاودي هذه باسكو ما فهمتهاش؟ صح. نشوفوا حنا واش قلنا باش نخدموا لوكزو اسيد، قلنا نجيبوا لوكسيد ونزيدوا له اش 2 زو. دونك اوكسيد كي ديروا له اش 2 زو يخرج لكم اوكزو اسيد. حنا لوكسيد اللي خدمنا به سي لو، خدمنا شوفوا دوكا خدمنا اوكزو اسيد الاو مع الان. من قبل كنا خدمنا سي ان مع الاو، دوكا نخدموا الان مع الاو. سيتادير جبنا لو ان 2 او 5 هو لوكسيد اللي نخدموا به. واش رحنا درنا؟ زدنا له لاج 2 زو كيما كنا خدمنا من قبل. دونك كي هاوليك شفتوا هذاك الان 2 او 5 راني كاتباته الفوق وراني كاتبه لاج 2 زو تحتو. دونك واش راح درت؟ شفت شحال عندي من ان؟ عندي زوج، معناتها كل واحد يدي وحده.
باسكو راني حنخدم دو كومبوزي، واحد يدي ان واحد يدي ان. الاو عندي 6، كل واحد يدي 3، والاش كاين زوج كل واحد يدي وحده. هاوليك خرج لكم ان او 3 والاش. فهمتوا؟ دونك لوكزواسيد تاعنا سي لو اش ان او 3. فهمتوا يا جماعه؟ تخلونيش نهضر وحدي علاه. وي فهمنا. يا سوبر. عيشي ممكن يكون عندك الأكسجين باغ اكزومبل 7، ما تقدريش تقسميها سور 2. شوفي كي يكون عندك سات كي حد يدير له لاج دوزو تسمح لي يولي عندك 8. وإذا كانت عندك 6 أكسجين زدتي لها هذيك الأو ولا ما تولي لك 7. تقدريش. ما تقدرش. كامل يخرجوا لك نورمال. شوفي كامل اللي غياكسون اللي نخدموا بهم يجوا كيف كيف. ميرسي. ولا مزيان. دونك دوكا هذاك لوكزواسيد تاعنا وي. وين لوكزواسيد عنده 5 ولا اشن او 3؟ شوفي حنا حبينا نخدموا اوكزواسيد، هذا حبينا نخدموه مع الاول. دونك باش تخدميه لازم لك اوكسيد مع الماء. لوكسيد سي 1 2 او 5 ولوكزواسيد سي لو اش ان او 3. شوفي اوكزواسيد كيفاش تعرفوا باللي اللي عندكم باللي سي ان اوكزواسيد؟ واش تروحوا ديروا؟ شوفوا واش فيه. عندكم فيه اون اتوم مع الاش ومع الاو. باسكو علاش لوكزواسيد مع لاج دوزو حيبردي هذاك الاش. فهمتوا؟ ما يسمعوكش. واش قلتي لي؟ بون نكمل. دونك هذاك لوكزواسيد تاعنا واش درنا له؟ كيف زدنا له الماء. دونك يخرج لكم الاش 3 او بلس، باسكو هذاك الهيدروجين راهو رايح يروح له. دونك يروح له هذاك الهيدروجين يعطينا يروح للماء يعطينا اش 3 او بلس، وهذاك ان او 3 كي نحو له اش بلس يولي لنا ان او 3 موان. مفهومه؟ شوفوا هنايا لوكسيد تاعنا سي ان 2 او 5 ولوكزواسيد تاعنا سي لو اش ان او 3. هذا ما فيها. دوكا نروحو نخدمو اوكزواسيد ابارتيغ من لو سوفر. على الاول شوفوا خدمنا بالسي ان بالان، دوكا نروحو نخدمو بلو سوفر. شوفوا بصح كيف نعرفوا شنو رياكسيون ديالها؟ شوفي صبري. في السي ال سوا تخدموا شوفوا لي زوكسيد تاعكم سي لو سي ال 2 او 3 معناتها سي ال 2 مع او فردي وحده منهم حتى للسبعه. في الان كاين غير لو ان 2 او 5. هذا واش كاين؟ كل وحده شحال فيها، شاك اتوم شحال فيها. بصح كي نروحو للسفر، لو سفر عنده زوج معناتها لو سي ال عنده 5، لو ان عنده وحده، و لو سفر عنده زوج. دونك لو سفر عندنا سوا نقدروا نخدموا اوكزواسيد من لو اس او 2 سوا نخدموا اوكزواسيد من لو اس او 3. فهمتوني؟ دونك نراوديها لي هذه. شوفوا قلت لكم لوكزواسيد سوا نخدموه سي ال مع الاو، سوا الان مع الاو، سوا الاس مع الاو. دونك حنا درنا لو سي ال ودرنا الان. دوكا نروحوا للاس. قلنا سي ال يخدم لنا 7 بلوتو يخدم لنا 5. لو ان سي غير لوكسيد تاع ان 2 او 5 برك. مي لو سوفر عندنا زوج. دونك شاك اتوم شحال تمد لكم. كيما لو سوفر سوا نقدروا نخدموه من لو اس او 2 سوا نقدروا نخدموه من لاج 2 او. Vous comprenez? دونك اس او 2 واش نروحو نديرو له كيف لا ميم شوز باش تخدموا ان اوكزواسيد اوكسيدي ديروا الماء ما فيهاش تخمم واحد اخر. واش رحنا درنا هنايا لو اس او 2 زدنا له لاج 2 او. دونك هنا ديروا تعرفوا ديروا عمليه الجمع سي نورمال. دونك واش راح ديروا اس او 2 تديروا اش 2 او. شحال عندكم اس وحده كي تجمعوا الاش زوج والاو 3. هاو خرج لكم لوكزواسيد تاعكم سي لو اش 2 اس او 4 بلا ما تحفظوها. فهمتوا اش حبيت نقول لكم؟ او 3. وي ايه وي اس او 3. هاي اللي مكتوبه اس اش 2 اس او 3. كي نروحو نخدموها ب اس او 3 هيا قولوا لي عندكم اس او 3 بلس اش 2 او. دونك نروحو نديرو عمليه تاع الجمع تاعنا اس او 3 بلس اش 2 او تعطينا اش 2 اس او 4. معناتها لوكزواسيد تاعنا سي لو اش 2 اس او 4. هذا ما كان على بالي راح البارطاجا. سما باش نديرو باش المره اللي نزيدو الاش 2 ما درنا سي بون نزيدو الاش 2 هكا.
لا لا ماشي هكاك نو. وي. صح تبعوا هنايا واش قلت لكم باش تخدموا ان اوكزواسيد لازم لكم اوكسيد وتزيدوا له الماء. راكم فاهمين؟ دونك هنايا الاكسيد تاعنا اللي خدمنا به سي سوا SO2 سوا SO3 واحد من الزوج. في زوج تزيدوا لهم الماء معناتها الاكسجين كي يتلاقى مع لو سوفر يقدر يمد لنا دو زوكسو اسيد. هذا واش حبيت نقول لكم، سوا اوكزو اسيد يخرج لنا من SO2 سوا يخرج لنا من SO3. دونك نروحو نخدمو SO2 نتوما ما تشوفوش النتيجه نتوما تخرجوها. دونك SO2 كي تزيدوا له لاج 2 زو روحوا تجمعوا اس تبقى لكم اس وحده هاي ليك الاو هنا عندكم زوج هنا عندكم وحده ثم ثلاثه والاش كاين زوج تبقى لكم زوج معناتها H2SO3. هذا هو الاوكزواسيد تاعنا اللي خدمناه. نروحو نخدمو تاع SO3 SO3 زدنا له لاج 2 زو نفس الشيء الاس كاين وحده الاو كاين 3 بلس وحده 4 والاش كاين زوج تبقى لنا زوج. دونك لوكزواسيد تاعنا رانا خدمنا سي لو H2SO4 وهنا سي لو H2SO3 مفهومه. دونك لوكزواسيد واش قلنا شاك فوا نخدمو ان اوكزواسيد نروحو نزيدو له لاج 2 زو. الوغ هنايا كي كنا نخدمو لو كي كنا نخدمو لو كلور لوكزواسيد تاع لو كلور شوفوا هامليك لي زوكسيد هادوما كامل تقدروا تخدموا بهم ان اوكزواسيد. فهمتوا؟ معناتها قد ما يكونوا عندكم دي زوكسيد تقدروا تخرجوا دي زوكسواسيد. واش قلنا هادوما كامل لي زوكسيد تزيدوا لهم لاج 2 زو يمدوا لكم لي زوكسواسيد ومن بعد اللوكزواسيد تاعنا نروحوا نزيدوا له الماء. حنا هذه الخدمه اللي رانا رايحين نخدموها. الوغ كملنا خدمنا مع لو سي ان دوكا نروحوا خدمناها مع لو ان. لو ان كان عندنا غير اوكسيد واحد برك اللي نقدروا نخرجوا منه اوكزواسيد سيتو. نور ابخي وي نور نسقسيك واش هي اوكزو اسيد واش معناتها؟ اوكزواسيد سي ان كومبوزي فيه الاكسجين الهيدروجين مع اوتر اتوم. هذيك الاتوم سواء تكون لكم كلور سواء تكون لو سوفر سواء تكون لازوت سواء تكون فوسفور سواء تكون كربون. هذا هو ان اوكزواسيد. سلام كاكسي برك اختي معليش تاكسبتي. راني ما اكسبتيها اللي بعثولي كامل اكسبتيت جماعه. الوغ كي خدمنا لو سوفر كانوا عندنا دو زوكسيد نقدروا نخدموا بهم لوكزواسيد دونك SO2 SO3 في زوجنا لهم الماء وجمعنا عطانا لوكزواسيد تاعنا. الوغ واش قلنا لوكزواسيد اللي يخرجنا كيف نعاودو نزيدوا له الماء. دونك الناتج تاعنا نزيدوا له الماء يخرج لنا هذاك لو H3 بلس وهذاك لوكزواسيد تاعنا نحو له H بلس. كي نحو له H بلس شوفوا هنا عندنا H2SO4 دونك كي تنحو له H يولي لكم HSO4 كي تزيدو تنحو له هذاك لو بلس يخرج لنا لو HSO4 موان. هذه هي. الوغ نتوما لازم تعرفوا بلي لوكزواسيد واش قال لكم هنا لوكزواسيد قال لكم بلي لو H me dérange toujours je veux toujours m'en débarrasser de lui. معناتها ماشي الا خرج لكم الناتج فيه الاش لازم ينحى. دونك هاد لوكزواسيد اللي خرج لنا كيف نزيدوا له الماء باش يزيد يباردي هذاك لو بروتون تاعو هذاك لو اش حاب يزيد ينحاه. فهمتوا؟ علاش وين تنزيدو اش دوزو وين تنقصو اش دوزو؟ اش دوزو توجور تزيديه. شوفي لا بروميير فوا كي يكون عندك ان اوكسيد تزيدوا له لاج دوزو يعطيك اوكزواسيد هكذا. هذه كيف فهمتها؟ وي سي بون صح. ومن بعد حنا واش نديرو نروحو هذاك لوكزواسيد نزيدو له الماء. كي تزيدوا له الماء شوفوا هادوما اوكسيد برك اوكزواسيد معناتها سي تاع اسيد. حنا واش قلنا بلي لاسيد يخرج لك لو H3 بلس كي ديري له لاج 2 زو دونك كي يخرج لك لاج 3 بلس
يا اخي هو يباردي هذاك لو بروتون تاعو. مي هنايا في هذه الحاله عندنا دو هيدروجين، دونك بارده واحد حب يزيد يباردي هذاك. كي زاد بارده زدنا له لاش دوزو، زاد بارده خرج لكم لو اس او 4 دو مو. هاوليك شوفوا، هنا كان عندنا اش 2 اس او 4 ولا عندنا اش اس او 4 موا. ابخي هذاك لو اش اس او 4 مو زدنا له اش دوزو باش زاد بارده لنا هذاك الهيدروجين. دونك توجور لوكزواسيد يحب يباردي الهيدروجين تاعو، لو بروتون تاعو هذاك كي نزيدوا له الماء. شوفوا نروحوا نخدموا ليكزومبل تاع لو اس او 3. هاوليك لو اس او 3 سي ان اوكسيد. اوكسيد زدنا له لاج دوزو بدلنا لوكزواسيد. دونك كيفاش قلنا نخرجوا لوكزواسيد؟ نجمعوا عندي اس او 3 زدت له لاج دوزو. دونك لو اس هاي ليك، لو اش هنا عندي زوج عاود كتبتها، والاو هنا عندي ثلاثه وهنا عندي وحده كتبتهم اربعه. هذا ما كان جمعت برك سيتو. خرج لي هاد لوكزواسيد تاعي، نروح نديرو لاج دوزو ديجا من تعيشي اسمو برك. عاوديها لنا ما فهمناهاش. واش ما فهمتوش اكزاكتومون؟ قولي لي واش ما فهمتيش اكزاكتومون. هذه لا ديرنيير اللي درتيها. شوفوا هذا ستان اكزومبل، هذا ستان اكزومبل، دوك نعاودو نخدموا على هذا. شوفوا كي يتلاقى لكم لو سوفر مع الاكسجين يخدموا لكم ان اوكسيد. نوع من لي زوكسيد اللي كاينين سي الاس او 2 والاس او 3. هامليك اس او 2 اس او 3 سو سون دي زوكسيد. مي حنا لو بوت تاعنا سي نديرو دي رياكسيون على لي زوكسواسيد. اوكزواسيد سي كوا؟ سي لو هذاك لاتوم تاعكم سي السوفر، الاكسجين وزيد له الهيدروجين، دونك زدنا له لاش دوزو. راكم فاهمين؟ دونك هاوليك هنا عندي لو اس او 3 هو الاكسيد تاعي، زدت له لاش دوزو. واش درنا؟ جمعنا كلش. تجمعي الاس الاو والاش. دونك الاس كاين وحده تبقى وحده، اش كاين زوج هايليك زوج، الاو كاين ثلاثه هنا وحده هنا هايليك. ديروا عمليه الجمع. كي تجمعوا اوكسيد مع اش دوزو يمد لكم اوكزواسيد. هذا ما كان. ابخي لوكزواسيد تاعنا هذاك ديجا من اسمه اوكزو اسيد. واش قلنا بلي اسيد كي نحطوا له لاج دوزو يمد لنا لو اش 3 او بلس. هكذا. واش معناتها اش 3 او بلس؟ معناتها لوكزواسيد تاعنا حنا بالنا بلي لاسيد يفقد، دونك منا راهو رايح يروح لي اش يروح لاج دوزو. دونك يروح لي منا اش واش يبقى لي؟ يبقى لي اش اس او 4 موان بيان سور باسكو نحينا له اش بلس. هاوليك خرج لي لو اش اس او 4 موان. دونك خرج لي لو اش اس او 4 موان تاعي وخرج لي لاش 3 او بلس فيكو عندي هذاك لاسيد. مي لوكزواسيد واش يقول لك؟ يقول لك بلي توجور انا نحب نحي هذوك الهيدروجين على ظهري. دونك الى خرج لي هنا واحد نزيد له اش دوزو باش يزيد يروح. دونك هذا لو اش اس او 4 اش اس. خاص ولا اش 2 اس او 3 واش باه؟ اللي هي في لا رياكسيون هذه اش 2 اس او 3 ولا اش 2 اس او 4. كاين زوج درت لكم دوز اكزومبل داك. باسكو لو سوفر يقدر يخدم دو زوكسو اسيد، سوا يخدم واحد من الاكسيد تاع الاس او 2 سوا يخدم لوكزو اسيد من الاكسيد تاع اس او 3. فهمتوها؟ داكور. الوغ نكملو. واش قلنا بلي لوكزو اسيد توجور يحب ينحي لي اش عليه. دونك راهو نحى لو اش مي بقى له اش باسكو توجور لو اش دوزو يقدر يرفد ان سول بروتون، ما يقدرش يرفد دو بروتون. دونك كي زدت له الماء عطاني لاش 3 بلس و اش اس او 3 موان. واش راح تزد؟ زدت له الماء باش يزيد يخرج اش 3 بلس باش يزيد ينحي هذاك الهيدروجين عليه. هذا ما كان. فهمتوا؟ ليكيب فهمتوا؟ تما لازم نبقى دائما نزيد الاش دوزو حتى يروح لي الاش كامل. اكزاكتومون. تما الا كانوا عندك على باليش انايا 5 لي اش تبقى اللي تصيبيه تزيدي له اش دوزو، اللي تصيبيه تزيدي له اش دوزو حتى وين يروحوا لك كامل لي اش. هذا ما كان. تما نزيدو دوكا لوكزواسيد لازم ما يكونش فيه اش هكا. حنا رانا شوفي دائما نقصوا الاش. شوفي اوكزواسيد يكون فيه الاش، توجور يكون فيه لو اش، بصح كي تزيدي له الماء
باسكو سي ان اسيد لازم عليه يبردي الاش. دونك كل ما تحطي له اش 2 يزيد يبردي اش. واش من كيستيون هذه يقولها لنا باش نديرو العملية تاع نحيو لي اش لي بروتون؟ يعطيك شوفي يقولهم لك بالكتيبه، زعما يقول لك باللي باغ اكزومبل عندك لو بنتوكسيد دازوت. لو بنتوكسيد دازوت سي لو 1 2 او 5. يقول لك اكتب، يقول لك زعما اكتب لي المعادله اللي تخرج لي بها ان اوكزواسيد. اها. دونك واش تروحي ديري هذاك الاكسيد تاعك تزيدي له الماء، تزيدي له لاش 2 زو، تروحي تقسمي كيما هنايا. شوفي لو 1 2 او 5 انا شوفوا لا ميثود كيفاش خرجت الاوكزواسيد باش ما نحفظهمش. اني كتبتها لو 1 2 او 5 هكذا. انا لو 1 عندي زوج، معناتها نقسمو على زوج. لو او خرجوا لي 6 قسمتهم على زوج. مريم برك تعيشي كوبي الميكرو تاعك s'il te plaît. دونك لو او عندي 6. تحسبوا الاو تاع لاج دو زو، هاوليك لاج دو زو تاعي باسكو هذا هنا عندي 5 وهنا عندي 1 دونك 6 قسمتهم على زوج. هاوليك خرج لي لو ان وخرج لي او 3. والاش عندي زوج ندي 1 باسكو قلنا نقسمو كلش على زوج ونضربو في الزوج. هذا ما كان. دونك واش عندي كامل قسمته على زوج. شغل كومسي حكمت دو كومبوزي وقسمت كل واحد عطيت له اش، واحد عطيت له ان، قسمتهم بالتساوي عليهم. هذه هي. شوفوا نروحو نزيدو نخدمو ليكزامبل تاع لو فوسفور. شوف الوغ لي زوكسيد اللي نقدروا نخدمو بهم سي لو P2O3 و لو P2O5 هكذا. دونك شوفوا هنايا انا رايحه نخدم بال P2O3. الوغ P2O3 وشنو برك لو P2O3 نزيدو له 3H2O ماشي وحده. وشنو راح ندير؟ نروح نشوف كاع شحال عندي. لو بي شحال عندي زوج، ها هو. الاش شحال عندي 6. الاو شحال عندي هنا 3 وهنا عندي 3 دونك عندي 6. واش نروح ندير كيف كل واحد نعطي له وحده نقسمهم كاع على زوج. لو بي هاي لك وحده، لو اش 3 والاو 3 وضربتهم في الزوج زعما بلي شغل عطاوني دو كومبوزي كل واحد عنده كيما عنده الاخر. هذا ما كان. كي نروح نخدمها باغ اكزومبل بال بي 2 او 5 ها هو. بي عندي زوج، لو اش عندي 6، عندي 3 في زوج 6. الاكسجين شحال هنا عندي 3 وهنا عندي 5 دونك 8. واش نروح ندير؟ نحكم دو كومبوزي كل واحد نعطي له نقسم هادوما نقسمهم كامل عليهم بالتساوي. بي عندي زوج اي هاك انت واحد هاك انت واحد. لو اش عندي 6 اي هاك انت 3 هاك انت 3. لو او عندي 8 هاك انت 4 هاك انت 4. دونك خرج لي البي 1، الاو كل واحد دا 4، الاش كل واحد دا 3 وضربتهم في زوج. فهمتوا لو برانسيپ تاعو؟ دونك باش تخدموا ان اوكزواسيد تحكموا برك ان اوكسيد وتزيدوا له لاج دو زو. هذا ما كان. اما دوش نروحوا نديرو كيما خدمنا الاخرين. دونك كيما خدمنا الاخرين الاوكزواسيد تاعنا اللي صبناه نروحوا نزيدوا له الماء باش يروح يبرد لنا الاش تاعو. داكوغ. دونك شوفوا هنايا عندي لو H2PO4 زدت له لاج دو زو. دونك H2PO4 زدت له لاج دو زو. واش مدلي له H3 او بلس وهذا الهيدروجين راح له. دونك كانوا عنده زوج ولا عنده واحد. بي او 4 موان. دونك نحيت له اش بلس. كي تنحي له اش بلس يبقى عنده اش واحد، وكي تنحي له البلس هذا كيبقى له الموان. الوغ لو بي واش يقول لك موا اوسي جو نو با ديدروجين. معناتها واش نروح نزيد له اش 2 زو باش يزيد يبردي لي هذاك لو اش اللي عنده. داكوغ. دونك لو اش بي او 4 موا هذاك زدت له لاج 2 زو باش مدلي لو بي او 4 2 موا. دونك واش قلنا بلي لوكزواسيد كي تحطوه مع الماء توجور يحب يزيد يبردي، يبردي. شوفوا نخدموا ليكزامبل تاع لو اش 2 بي او 3 هكذا. زدت له لاج 2 زو اش 3 بلس دائما يخرج لكم. شوفوا وين ما تشوفوا اوكزواسيد مع الماء راح يخرج لكم لو اش 3 بلس. دونك هنا عندي اش 2
PO3. دونك واش راح درت؟ نحيت له اش، معناتها خرج لي لو اش PO3 موان. واش راح زدت؟ راح زدت تاني تنحيت له لو اش، خرج لي لو هذا لو اش PO3 موان، زدت له اش 2 خرج لي لو اش 3 بلس، خرج لي لو PO3 2 موان. دونك شوفوا وين ما يكون عندكم دو اش عرفوا بلي راكم رايحين ديروا دو زيكواسيون باش تنحوا لي اش تاعكم، وهاد لي دو زيكواسيون كون رايحين نزيدوا لهم لاش 2. هذا ما كان فهمتوها؟ كامل عندهم برانسيب واحد. بعدا كش بنكتبو هذوك نعمل عناوين. كيف ما سمعتكمش معليش تعاودوا. احنا نكتبو نحيو الاش ولا نكتبوهم وخلاص، نكتبوهم كاع وخلاص. واش قلتي لي مريم ما سمعتكش؟ قلت لك اسكو كيش ما نكتبوا فوق هذوك المعادلات كي نعودوا نحيو الاش كاع وكاع، ولا نخليهم نكتبوهم وخلاص عندهم عناوين ولا غير هكا. شوفي هو واش يقدر يقول لك باغ اكزومبل عندك ان اوكسيد، هو يمد لك الاوكسيد ويقول لك زعما جو سي با انايا خرج لي لوكزواسيد ديالو، دونك ديري هذيك الاوكسيد تاعك ديروا لاش 2 يخرج لك لوكزواسيد، وما يقول لك كتبي لي زعما لي كوبل اوكسالات اسيد باز تاع هذاك لوكزواسيد تاعك، فهمتي؟ ايه بصح حنايا شكون هو لوكزو اسيد تاعنا؟ شكون لوكزواسيد تاعك اللي يكون فيه لو اش شنو اللي فيهم الاش؟ اكزاكتومون هو اللي فيه الاش، واخا كان باش يفرداه من بعد. ولا اللي يخرج لك فلافا تما اللي يخرج لك فلافا هذاك هو الاوكزو اسيد. شوفي ماما ديري اوكسيد ديري له الماء يخرج لك اوكزو اسيد. بعد هذاك الاوكزو اسيد اللي نلقاو نزيدو ثاني نديرو له الماء ونخرجو اوكزو اسيد واحد اخر ما تخليش والاخر كامل فيهم هو الاوكزو اسيد اللي رانا نحوسو. شوفي با فورسيمون كيما راكي تقولي، شوفي با فورسيمون كيما راكي تقولي، باسكو علاش هدايا يخرج لك هنايا سي ان اوكزواسيد، هذا لو H2PO3 سي ان اوكزواسيد. انتي واش درتي؟ لوكزواسيد زدتي له الماء. شوفوا الفوقاني خدمنا لوكزواسيد تاعنا خدمناه، مي حنا واش درنا دوكا؟ لوكزواسيد كي درنا هذوك درنا المعادله تاع اسيد باز، راكي فاهمه كيفاش؟ دونك هاوليك لاسيد ديالك، هاوليك لاسيد ديالك، هاوليك لا باز ديالو، هاوليك لا باز، هاوليك لاسيد، فهمتي؟ مي كي يكونوا عندك دو هيدروجين راحين يكونوا عندك زوج معادلات باش تليبيري كامل هذوك لي اش اللي عندك، باسكو هاد الزواسيد ما يحبش يبقى له اش، ما يحبش فهمت؟ بون اللي جاو دوكا تقدروا تكملوا باسكو كبرت اللي جاو دوكا تقدروا تكملوا باسكو رانا شغل اكزومبل واحد انا نطبقوه على بزاف، دونك لو فات اللي تفهموا وحده تفهموا لي زوطخ. شكون كتحط تهضر؟ تما في لافا ماشي بس يخرج لك اوكزو اسيد في لافا كامل راح يخرجوا لك هذوك اسيد باز سي تو. داكو شوفوا دوكا نروحوا نديروا اكزومبل واحد اخر. لوكزو اسيد ابارتيغ من الاو سي، مع الاول خدمنا سي مع الاو، بعد خدمنا الاس مع الاو، خدمنا البي مع الاو، نخدموا الاو مع السي. شوفوا الاكسيد تاعنا اللي راح نخدموا به لو سي او 2، دونك شنو نروحوا نديروا له لاج 2 يخرج لنا لوكزو اسيد تاعنا. الاكسيد هاوليك لو سي او 2 واش راح تزيد له لاج 2 عرفتوا تجمعوا هاي سي او 2 بلس لاج 2 سي شحال عندي؟ الاش شحال عندي زوج، هاي لي الاو شحال عندي جمعتهم عطاوني 3. هذا هو لوكزو اسيد تاعنا.
دونك CO2 زيدوا له H2O، هذا هو الأوكزواسيد اللي يخرج لكم. تجمعوا. شوفوا هذه تاع الجمع تتجمعوا برك، باسكو علاش قولوا لي نتوما هنا علاش جمعتي والفوق قسمتي. تتجمعوا برك كي يكون عندكم لو كربون ولو سوفر، الباقي تقسموا. كي نعطيكم هاد الريزومي نبعثه لكم هانتوما تعرفوا شكون راح يتجمع شكون راح يتقسم. الوغ شوفوا هنايا لوكزواسيد تاعنا راح نزيدوا له لاج 2 باش يعطينا لاج 3 او بلس. دونك كي تحيت له هذا لو اش ديالو مدلك لو اش سي او 3 موا. الوغ هذا اللي خرج لنا واش قال لك؟ قال لك او انايا. دونك انا تاني تنروح نحي له اش اللي عندي تما زيد ما تنحكرش. دونك كيف نروح نزيد نحي له هذا لو اش تاعو يخرج لي لو سي او 3 دو موا. هذا ما كان. دونك لوكزواسيد كي انتو باش لازم تعرفوا بلي اوكزواسيد كي تزيدوا له الماء لازم يبردي الاش. فهمتوا؟ نعاودوهم وي. غيفمون. اش تروحوا في سبيلة هي ريما نور ما كتبتهاش برك، ما كتبتهاش سيتو. اش تبرك 3 او ربك. بلس. CO3 de moins plus H3 plus. Ouais. دونك على حسب شحال كاين من اش نلقاو شحال عندنا من ايكواسيون. Exactement. إلا كانوا عندك 2H معناتها كي حديري 2 زيكواسيون تبردي فيهم الأش تاعك. شوفوا نعاودو نخدمو ليكزامبل تاع هذا. شوفوا تتجمعوا لاج 2 تاعكم مع الأكسيد تاعكم في لو اس والسي. وهنا كي يكون عندكم باغ اكزومبل شوفوا هنا لو سي ال. لي زوكسيد اللي تقدروا تخدموا بهم كامل لو سي ال تاع بي سي ال سي هادوما سي سي ال 2 مع او يكون عدد فردي. دونك واش تروحوا ديروا تحكموا واحد فيهم تزيدوا له اش 2 تروحوا تقسموا كلش على زوج. باغ اكزومبل سي اش عندي زوج نكتب وحده، لو اش شحال عندي زوج نكتب وحده، الاو شحال عندي زوج نكتب وحده ونضربهم كاع في زوج. قسمت على زوج. شوفوا هنايا سي ال 2 او 7 شحال عندي من او 7 مع هذا 8 دونك راح نكتب 4. سي ال عندي زوج راح نكتب وحده، الاش شحال عندي زوج راح نكتب وحده ونضربهم كامل في زوج. سهله. شوفوا نخدموا باغ اكزومبل تاع سي ال 2 او 5. تبعوا معايا مليح. سي ال 2 او 5 زيد له اش 2 وشنو هو المركب اللي يخرج لك؟ كتبوه لي شوفوا في لي كومونتير. سي ال 2 او 5 مع لاج 2. هيا باش نشوف بلي صح فهمتوه. نو ماشي لو اش سي ال. علاش يخرج لك اش سي ال؟ دو اش شوفوا سي ال 3 دو اش سي ال 2 دو اش سي ال او 3. اكزاكتومون. باسكو علاش لو سي ال عندي زوج حنكتب وحده، لو او شحال يولوا لي؟ فوالا هذا هو دو اش سي ال او 3. الزمها شتو شاطرين. دونك نتوما بلا ما تحفظوا كامل شوفوا باسكو علاش لي بروف كيفاش داروا هنا كتبوا لنا سي ال 2 او بلس لاج 2 يعطيك هذا سي ال 2 او 3 بلس اش 2 يعطيكم هذا ومن بعد سي ال 2 مع 5 ومع 6 يعطيكم كامل هادو. ايماجيني نتوما تروحوا تحفظوا تاع لو كلور ومن بعد زيدوا تروحوا تحفظوا تاع لو ان زيدوا تروحوا تحفظوا تاع لو سوفر. دونك شوفوا عندكم برك لو سوفر والكربون اللي راكم رايحين تجمعوا. لي زوتر قسموا كلش على زوج. عم يديروا لونغوجيسترمون. على بالك نو سي بلي هادي اللي طاب ما فهمتهاش. تاع كيفاش خرجنا لوكزواسيد لا لك خرجتو دو اش سي ال او 3. صح. دوك نوريها لك. اكزومبل هنايا. نور وي وي نسمع. نور وي نسمع فيك. بس ديكا ما يتسمع. بون كملي ماش حابة تعلم. الوغ شو كيفاش درنا؟ باغ اكزومبل هنا عندي ليكزومبل تاع لو سي ال 2 او 7 بلس اش 2 هكذا. انت شحال عندك من سي ال؟ كاين زوج.
تروح تكتب ما وحده. كاين غير السفر ولا الكربون اللي نقسمو وي الباقي كاع نجمعو. لا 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 لا، لو سوفر لو كربون تجمعي كلش. أنا- اصبري دوك نفهمكم دقيقه دقيقه. أنا. شوفي هنا عندك لو سي ال 2 او وين 7، نقسمو منهم زدت له لاش 2 زو. سي ال 2 شحال عندي زوج، راح نكتب وحده نقسمها على زوج. لو اش 2 عندي بعد تاع الهيدروجين عندي زوج. الأو تاع الأش 2 زو تولي سي ال 2 أو 8، من بعد تولي اش 2 سي ال 2 أو 8 ونقسموها على زوج. اكزاكتومون. داكور. اش 2 هي كي تجمعوا كلش تعطيكم اش 2 سي ال 2 او 8، نتايا اقسمها على زوج كامل تعطيك 2 اش سي ال او 4. ثانك يو. ويلكم. سيمبل همبل. سو صبروا برك. دونك واش قلنا تاني لو سوفر جمعنا. هاي ليك نقول لكم علاش جمعنا ليكيب، علاش ما درناش هذيك تاع نقسمو. باسكو شوفوا سي كوم سي تقدروا تقولوا اختزلنا المعادله ديالنا. شوفوا هنايا عندكم لو سي ال 2 عندكم او 7، كي تجمعوا كلش قلنا سي ال 2 او 8 اش 2. حنا قسمنا باش نختصروا شغل كوم سي اختزلنا كيما في الماط ما تقدروش تخلوا كسره وحده، هنا تاني تختزلنا. باغ كونطخ هنا علاش ما تقدروش تختزلوا في لو سوفر تاعكم شغل تجمعوا برك وتخلوهم، باسكو لو اس ما تقدروش تقسموه على زوج، ما عندكمش اس 2. دونك نتوما واش تروحوا ديروا تجمعوا كاع واش عندكم. الا تقسم لكم كلش على زوج قسموا، ما تقسم لكمش خلوها كيما راهي. باسكو شوفوا لو سوفر كاين غير وحده، دونك كي تجمعوا لو كان تقسموا على زوج لو او سي فري يولي لكم 2، لو اش يولي لكم وحده، باش ما تقدروش تكتبوا ان دومي اس. فهمتوا؟ دونك في كامل الحالات تجمعوا. مي كاين داكور. تجمعوا ومن بعد تعاودوا تقسموا على زوج كاين وين نو. شوفوا باغ اكزومبل هنايا هنا عندي بي 2، دونك يكون عندي بي 2 نقدر نقسمها على البي. هنا عندي ان سول سي. شوفي نو كيما هنا المثال تاع وي هذا عنده دو اش شكون اللي عنده دو نبديهم الاش 2 او 4 اش 2 او 4. وين جبتي اش 2 او 4؟ اس او 4 اس او اش 4 2 اس او 4 وي. عنده دو هيدروجين معناتها دو ايكواسيون يبيردي فيهم دو بروتون. ونعيطوا له دي اسيد. واش قلتي لي؟ نعيطوا له دي اسيد لوكزو اسيد. اختي دي او عاودي اسيد. تاع اس او تروح. انا قلت لك تعالوا نشوف. شوفي كيما يكون كيكون كاين واحد برك اس. شوفي حنا لو ان هاو الان لوكسيد تاعنا اللي خدمنا به سي ان 2، معناتها كي تزيدي له الاش 2 زو. شوفي الان يكون عندك زوج، والاو يكونوا عندك 6، والاش زوج، والاش زوج. دونك واش تروحي ديري؟ شوفي هنايا درنا لو ان كانوا عندنا زوج، الاو 6 والاش زوج. كي تكتبي اش 2 ان 2 او 3 روحي اختزليها قسميهم كامل على زوج. مي في الحاله تاع هنايا كيما كان عندنا لو سوفر سي ما كان عندكش اس 2 عندك ان سول اس، تسمى كي تجمعي عندك اس والاو يولوا لك 6 والاش زوج، ما تقدريش تقسمي على زوج باسكو عندك ان سول اس، ما تقدريش تكتبي ان دومي اس، دونك تخليها كيما راهي ما تقسميهاش على زوج. هذا ما كان. هادو هما لي زوكسواسي. شوفوا تفهموا لي زوكسواسي خلاص سي بون قريب تكملوا الاكسجين. داكور. دونك هذا واش فيها لي زوكسواسي. كيفاش؟ J'ai une question. Le P2O3, la réaction, on a mis 3H2O, ماشي un seul. باسكو لو بي توجور يتخدم كي يكون عنده 3 اش 2 زو، ما يقدرش يخدم مع ان سول اش 2 زو. Ah سي لو d'accord, ok, سول merci. سي لو سول من Ok, الاش 2 merci. زو تاعو نزيدو له 3 يا با بروبليم. دونك خدمناهم كامل. الوغ شوفوا كاينه برك نومونكلاتور تاع لي برودوي فيهم الاكسجين اللي بالك نخليهم بوغ لا بروشين فوا، باسكو بالي كاين بزاف اللي عندهم اكزامان ما حبيتش نكتب لكم اليوم. دونك اليوم نفهموا لوكزو اسيد ونحكوا شويه على الاكسجين سيتو. اليوم درناها قصرى.
نو فهمتي قصدي مي بون نخليو برك نعم. كيفاش نسمو لي كومبوزي وي كملتي دوكا لي زوكسيجين نو مازال بون شويه مازال نومنكلاتور مي مازال باش تكملي لا سيونس مازال شويه وي مازال واحد اون داكو دومي اور هكاك داكو دونك نروح نحكوا على بروبريتي ريدوكس. قال لك الاكسجين هذه شغل شوفوا هذه ديروها كوم سي حنحكي لكم حكايه ما تشوفوش هكا كتيبه بزاف. قال لك l'oxygène est un oxydant très très fort. Donc il réagit dans des réactions oxalate. كاركتر اوكسيدون هذه واش معناتها؟ حنا على بالنا بلي الاكسجين عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره. شوفوا اللي تكون عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره معناتها عنده ان كاباسيتي d'être un oxydant كيما لو فلوور. C'est un très très bon oxydant. L'oxygène هو déjà d'ailleurs هو le deuxième في le tableau périodique في les oxydes. هو اللي الدوزيام اللي عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره. دونك الاكسجين تاعنا هذا علاش نقولوا له اوكسيدون تري تري فور. دونك il réagit dans des réactions oxalates. C'est pour ça اسكو روماركيتو كي كنا نخدموا ليدروجين لي زالوجين نصيبوا بزاف دي كومبوزي فيهم الاكسجين باسكو توجور اون اوكسيد بالاكسجين ديجا اسمه oxygène oxyde هكذا. قال لك même les composés qui contiennent de l'oxygène sont aussi des oxydants très très forts. C'est-à-dire quoi هادي معناتها par exemple انا عندي الاو على بالي بلي الاو وحده سي ان اوكسيدون مي واش نروح ندير باغ اكزومبل الاو كي نديرو داخل ان كومبوزي باغ اكزومبل H2O2 لو اوكسيجيني ديجا لو اوكسيجيني معروف بلي سي ان اوكسيدون. دونك شاك كومبوزي يكون فيه الاكسجين عرفوا بلي هذاك راه رايح يكون اوكسيدون. وقد ما يكون عندكم اوكسجين قد ما يزيد هذاك ليفي تاع الاكسيداسيون. باغ اكزومبل لاج دو او 2 سي ان اوكسيدون شحال كان نحط لكم كومبوزي فيه 5 اكسجين عرفوا بلي هذاك سي ان اوكسيدون بلو فور على لي فيه الاو 2 باسكو هذه يقدر يطيح لكم ان كيسيون تقول لكم رتبوا لي على حساب الاكسيداسيون تاعهم. داكور دونك توجور اللي يكونوا فيه لي الاكسجين بزاف هو اللي يكون كبير. هذه تصيبوها في لا سيغي تاع لي زالوجين. Alors, قال لكم application et production. Donc, on va نشوفوا قبل l'utilisation. Donc, application et production. L'utilisation de l'oxygène. قال لك dans des industries chimiques et pétrochimiques comme réactifs. معناتها agent oxydant. واش معناتها؟ حنا الأكسجين معروف بلي c'est un oxydant. Donc, نخدموه على أساس عامل شتو ان agent هكا عامل للأكسدة. Donc, في les industries تاعنا chimiques ou pétrochimiques. قال لك dans le blanchiment écologique du papier. واش معناتها blanchiment écologique du papier؟ سي تبييض كيفاش يقولوا ايكولوجيك اقتصادي تاع الورق. هذا ما كان. قال لك dans les traitements des eaux usées معناتها في اللي نتريتيو المياه المسخه هذيك حاشاكم. donc on augmente l'activité biologique. alors وين نقدروا نوتيليزيوه ثاني في الكomburant. les comburants c'est les comburants كومبيرون جوغ تقدروا تقولوا أكسدة وين نصيبوها بزاف في هذوك لي فو دارتيفيس والمحارق وكاع. دونك هادو هما لي زيتيليزاسيون تاع الاكسجين. معناتها الاكسجين تاعنا واش نقدروا نديروا به. دونك كي تتلف لكم كامل يقول لكم البروف واش تقدروا ديروا بالاكسجين قولوا بلي سي ان تري بون اوكسيدون قولوا بلي نديروا فيه لي تريتمون نستعملوه في التريتمون دي زو تاعنا وراكم ديتو لي بوين تاعكم. دوكا قال لك كيفاش اون برودوي الاكسجين كيفاش نتحصلوا على الاكسجين. كي يقول لكم تحصلوا على الاكسجين ماشي معناتها درجه واحده من الاكسجين معناتها لو او 2 كيفاش نتحصلوا على لو او 2. قال لك ديستيلاسيون فراكسيوني دو لير ليكيد. واش معناتها؟ معناتها ديجا الهواء تاعنا معروف بلي فيه نسبه كبيره تاع لازوت وفيه ثاني الاكسجين بيان سور. دونك واش نروحو نديرو لير تاعنا الهواء تاعنا نرجعوه ليكيد ابري نديرو له اون ديستيلاسيون يعطينا الاكسجين. هذه الطريقه الاولى عن طريق الهواء نرجعوه ليكيد وما نديرو له ديستيلاسيون. سوا نديرو له الكتروليز تحليل كهربائي للماء اللي كنا نقراوه بكري. قلنا نحطوا الماء ومن بعد نديرو هذاك المصعد المهبط ولا جو سي با وما نشوفوا واحد عمود يصرى فيه فرقعه واحد يزيد الاشتعال. هذيك تاع بكري. دونك تقدروا تكتبوا له ثاني
المعادله تاعكم. واش رماركيت هنايا بلي الالكتروليز نقدروا نتحصلوا فيه على الهيدروجين الاكسجين. تما الا طيح لنا ان اكزو فيه الاكسجين الهيدروجين او ميم طون، معناتها تمرين واحد فيه زوج، يقول لك اعطيني طريقه باش نخرج الاكسجين والهيدروجين، دونك تكتبوا له هديه، تقولوا له الالكتروليز دو لو. تما شوفوا شحال سهله مي كابابل يلعب لكم بها. واش نقدروا نديروا تاني لا ديكومبوزيسيون دي كلورات نيترات اكسيتيرا. دونك لي كومبوزي تاعنا اللي فيهم الاكسجين نديروا لهم دونك ديكومبوزيسيون، معناتها نفككوهم يخرج لنا الاكسجين. هذا ما كان. دوكا نروحوا نحكوا على لوزون. لوزون تعرفوا كل لوزون ما تعرفه. الوغ اوزون سي كوا؟ نعرفوا بلي الاكسجين سي او 2، لوزون سي او 3. كي نقول لكم لوزون على بالي بلي تعرفوا لاكوش تاع طبقه اوزون. دونك طبقه تاع الاوزون جو سي با اسكو على بالكم بلي لوزون جو شوفوا بلا ما تقراو هذه اسمع بوك واش راني نهضر لكم. لوزون هذا غاز سام وقاتل، تما سي ان غاز توكسيك، عنده ريحه ماشي شابه، ريحته ما تنشمش مي بصح. دوكا شغل تقولوا شنو هي الفايده تاعو في الكوكب تاعنا. لازم تعرفوا بلي الاوزون هو شغل مالغري زعما غاز سام ويقدر يقتل الانسان. شوفوا سبحان الله، الاو 3 يقتل الانسان والاو 2 يخلي الانسان يعيش. شغل واحد يقتلك واحد يخليك تعيش. مي بون لوزون سي فري يقتلنا، يقدر يقتلك لو كان تتنفسوا، مي لو كان ماشي هو ما كاش البشريه. علاش؟ باسكو في طبقه تاع الاوزون شتو دوك الاشعه فوق البنفسجيه لي زولترا فيولي اللي يجونا من الشمس، اللوزون هو اللي يمنعهم. سي بور سا ثقب الاوزون هذاك بزاف مضر للانسان، باسكو هذيك الاشعه تجي تقيسنا ديراكتومون. دونك لوتيليتي تاع اللوزون سي ماشي حاجه سهله. كيفاش؟ Un réflecteur, si je peux dire ça. اكزاكتومون وي يعاود يعكس هذيك الالترافيولي. دونك سي اون موليكول تري اتوميك. دونك دي اتوميك معناتها زوج، تري اتوميك معناتها 3. Donc le degré d'oxydation تاعو c'est 0 parce que déjà à 100 degré d'oxydation تاع le O2 c'est 0. Alex c'est un très très bon oxydant bien sûr parce que fait l'oxygène. Alex c'est un gaz toxique se trouve dans les hautes couches de l'atmosphère. هذه نعرفوها. Alex odeur désagréable et polluant dangereux. معناتها إلا كان في الأرض في الكوكب تاعنا حيكون dangereux علينا. déjà même ريحته ماشي شابة. Alex c'est instable. واش معناتها انستابل؟ ديجا كي نقول لكم ان كومبوزي انستابل معناتها تعرفوا بلي لا ديكومبوزيسيون تاعو تكون سهله. ديجا راهو انستابل شغل كيما زعما باغ اكزومبل نيبورت كال ريلاسيون تكون يكونوا فيها خلوطه من لي بروبليم كامل، ديكومبوزيسيون تاعها تكون فاسيل. هذا ما كان. الوغ كاين 3 رياكسيون لازم تعرفوهم على لوزون، 3 هامليك. عندكم الاو 3 مع لاج 2 شوفوا باسكو علاش قال لك لوزون او ميليو نوتر او اسيد اي تري اوكسيدون. واش معناتها اوكسيدون؟ معناتها يخرج لنا او اش موان. شوفوا هنايا واش معناتها ميليو نوتر؟ معناتها ميليو اكو، معناتها نحطوا له لاج 2 سي هاد المعادله. او ميليو اسيد سي هاد المعادله وين حطينا له لاج 3 اش 3 بلس. فوالا دونك ديروا او 3 بلس اش 2 يمد لكم لو او 2 بلس او اش موان وتوازنوا. هذا ما كان. شوفوا كي تحطوا لاش 2 يمد لكم او اش موان، كي تحطوا اش 3 بلس يمد لكم اش 2. شي داك الشريط تاعنا يا اخي واش فيه اش 3 بلس هو الاولاني ومن بعد اش 2 ومن بعد او اش موان. دونك نتوما كي تحطوا او اش 3 بلس يعطيكم اش 2، تحطوه مع الاش 2 يعطيكم او اش موان، وزيدوا حطوا معاه الاكسجين ووزنوا المعادله تاعكم بلي زالكترون. هاني نبسطها لكم كيفاش تخرجوها. تحطوا مع اش 3 بلس يمد لكم اش 2 حاجه اللي شتو هذاك الشريط هذاك تاع لاسيد باز والنوتر هذاك تاع حمض اساس وهذاك معتدل ولا. دونك كي يكون في لا باز يعطيكم النوتر، كي يكون مع النوتر يعطيكم لاسيد. هذا ما كان. وكاينه هاديه كابابل يعطيك زعما باغ اكزومبل موليكول فيها الاو 3 مع لاج 2 سي هكا تكون. هذه هي زعما جو سي با يعطيكم سي ال، يعطيكم ان، يعطيكم ال اي، يعطيكم ام جي كالسيوم، جو سي با واش يقدر يكون هنايا. هذه هي المعادله اللي يعطيها لكم. نور ديزولي لا وي ديزيام ايكواسيون ماهيش متوازنه بين لا. يا اخي عندي شي بروبليم هكا مع الموازنه قال شحال كاين 6. وي تما لاج 2 هما مضربه في 3 سي صا. وي لاج 2 مضربه في 3. دونك اسكو فهمتوا بور لو مومون؟ باسكو هكا يبقاو لنا غير كيفاش نسمو اللي فيهم الاكسجين وخلاص.
Non, première زدتي H2O, deuxième H3O+, هكا. علاه؟ شوفوا انتم واش خموا بلي الاوزون. تعرفوا هذاك السهم اللي يجي فيه باز ومن بعد نوتر ومن بعد اسيد، تعرفوه؟ وي. هذاك تاع البي اش. إيه. تما هذاك تاع البي اش. دونك تحطوه مع لا باز اللي هو لاش 3 بلس يعطيكم النوتر، سما يعطيكم اش 2 او. كي تحطوه مع لاش 2 او يعطيكم الاسيد اللي هو او اش موان. هذا ما كان. وتوازنوا بيان سور مع الاكسجين. هذا وش فيها؟ ما فهمتش علاش درتي هاد ليكواسيون، علاه واش؟ هادي يقدر هما يعطيها لكم دي كيسيون. دوك انا درت لكم لو كور هذا كامل فيه بزاف عفايس يقدروا يطيحوا لكم. تما دوك انتوما هاد الريزومي كي تروحوا تحلوا لا سيري تاع تيدي ولا لي زيكزو راح يتعاونكم. سي لو كور، هذا هو لو كور. نور، وي سي كوا زعما لا كيسيون اللي تجي باش نكتبوا هاد ليكواسيون تاع او 3 بلس اش 2؟ بون يقدر يقول لكم اعطيني لوزون في الميليو اكو. واش معناتها ميليو اكو؟ معناتها او 3 بلس اش 2 او. كي يقول لكم لوزون حطيته انا جو سي با مع اون باز. فوالا تروحوا تخدموا له هديه. لا باز بلس ان اسيد، خليه اش 3 بلس اسيد. دونك يعني خير نتلف من داك اسيد ومن المهم اشكو براحك. دونك تحطوا ثاني مع وي. سمحيلي ما فهمتش هذه كي قلتي اسيد وباز ميليو اكو اسيد باز الفتلي. شوفي ما تخلطيش روحك. كي تحطي الاو 3 مع لاش 2 او يمد لك او اش موان، وكي تحطيها مع اش 3 بلس يعطيك اش 2 او. داك شغل كوم سي عندك فليشه. شوفي ارسمي فليشه، ديري على لا دروات بون على لا غوش تاعك ديري اش 3 بلس، في الوسط ديري اش 2 او، وفي الكوتي كامل ديري او اش موان. وبدي صوتي الا عطاك اش 3 بلس يخرج لك اش 2 او، والا خدمتي مع الاش 2 او يعطيك او اش موان. داك هذا ما كان صح. هذيك ليكواسيون اللي راهي في لافين تاع لافين هذه يقدر يعطيك هذه اون كاو يعطيك لوزون لاصق لك في كاش موليكول ما على باليش انا. تقدر تكون كالسيوم، تقدر تكون ما على باليش اي حاجه. هذه هي اللي مدها لكم زعما موليكول فيها الاوزون. شوفوا هنا خدمنا اوزون وحده، هنا حاجه فيها اوزون جو سي با. يقدر يكون شوفي باغ اكزومبل ناخذ مثال تاع كالسيوم زعما سي ا او 3 بلس اش 2 او يمد لكم الاو 2. هنا سي ا او اش 2. هذه شغل شفاو عليها برك. يسمى هذيك الام واش كان. هذه ام يقدر يكون كالسيوم، يقدر يكون اي حاجه. مش الكالا دبر ربي الكالينوتيرو مي مانيش سيغ، جو سوي با سيغ. مي هذه شغل الا طالك اللوزون لاصق في كاش عفساس هذه المعادله اللي مدها لك باسكو هذا واش قرينا. سي بون كملنا. دونك خدمنا لوكزواسيد. شوفوا دوكا تقدروا تحلوا لا سيري تاعكم تاع تي دي لو بلو نورمالمون بوسيبل باسكو تبقى لنا غير نومونكلاتور جو كيفاش تسمي المركبات اللي فيهم الاكسجين سي تو. داك الصحه بلا مزيان. بالك يبقاو لنا تانيت ونراهم الاكسجين مع ميتاليك ونون فوالا. يبقى لنا الاكسجين مع لي ميتال ولي نون ميتو. لي ميتو مع لي نون ميتو. ما حبيتش نكثر عليكم باسكو على بالي عندكم اكزامان. سي بور سا انفا ما بقاتش حاجه كبيره، بقات يا ربي 20%. خلاص دوكا نكيتيو. وي سي بون. دقيقة نور، حبيت نسقسيك عفسة. لا مازال ما نروحش علينا. داكور، نجيب ورقة وستيلو ونجي. داكور وي نحط لكم الريزومي. لا مزيان. بون نسالي نشوفي توجور لو فوسفور. منين قريت اختي ولا غير قريتها وحدي ما نكتبش عليك. باي نور، لي موديول اللي حيطاها هنا في ليكزامان تاع مينيرال تقدري تقوليهم لي؟ لي شابيتر تو فو دير. وي
Hydrogène. désolé. Allez. Hydrogène. Les halogènes. Eh, L'oxygène. halogène. Oxygène. Ou les complexes, les métaux de transition. Complexe. Je crois que c'est une méthode de transition. Oui, le bloc D. Méthode de transition. Métaux. Chez métaux. Eh, des chariots de transition. Je t'avais plané out. Bloc D. نورمال هذوك اللي فيهم هذيك تي ال في وكاع اللي فيهم واحد الفلايش يعطيك الصحة يخدموا تاعك. بلا ديبريداسيون كاع شنو تي ال في هذيك جبتي لعبة جديدة؟ نو تي ال في هذا ما كان. وي قولي لي هذا ما كان مازال ما عرفتش اش كاين داخل هذا. معليش خلاص خطرة جاية نجيب لكم السوجي تاع ليكزامان ما تقلقوش داك ثانك يو. وانت ما تجوزيش غدوة؟ نو احنا مازال لا سيكسيون بي حتى نهار الاربعاء ان شاء الله هادشي انت من السيكسيون في جد. حنا شي خالتي انا ما تحبش تقري اونلاين. داكور كي تجي دير لنا شغل ليكتور تجيب الحل وتبدا تقرا. شكون مدام ربيع ان شاء الله يكونوا حبسوا لونغوجيسترومون نو هكا كامل لي بروف هكا بون. ان شاء الله وي بون بون كوراج. ميرسي زي قالت لي واش بقى في الاكسجين شوفي بقى الاكسجين مع لي ميتو ولي نو ميتو شي حاجه كبيره وبقى لنا النومونكلاتور هذا ما كان ماشي حاجه كبيره ديجا النومونكلاتور بزاف سهله بالك انا نبعث لكم ريزومي فيه كلش وسيو قراو به ما بيد ديجا النومونكلاتور تقراوها بوك تفهموا ان شاء الله. نور تقدري ديري لي كومبليت. شوفوا لي كومبلكس ما نبرومي لكم والو راني فاهمه شويه انا ماني فاهمه 50% راني فاهمه تي ال في لا ميثود الاخرى مازال ما ضربت عليها طلا مي جو سوبوز كو يكفيني الوقت ندير كلش بون ماشي هاد الايامات مور ما ايه على نكمل. بالي مازال كيفاش كملنا ولا مازال؟ لا اليوم كملنا خلاص المره الجايه نزيدو نكملوا شويه اللي بقات اوكي ميرسي. لا مزيان نهار درتي لهم لي زالوجان ياك درتي لهم بزاف ساعة ولا شحال؟ لي زالوجين درت ولا اسيد باز هذا. واش قلنا بلي الاكسجين سي ان اوكسيدون دوك نزعف قلنا سي ان اوكسيدون واش معناتها سي اوكس ما ولا رانيش حتى لا لي شاد دو بي اش في الوسط. ايه انا وريت لكم زعما بلي مع اش 3 كهضرت بلس انا لكم كهضرت على لي شاد دو مع بي اش اش درت لكم اش موا لا شوف انا ما لاباس فهمتش لا كيسيون تاعك هضرتي على لي شاد دو قال لك بي لوزون لاباس تقصد تلفت لي شوف اسكو اسيد باز ولا اسكو ريدوكس. شوف تبعني قال لك او ميليو نوتر و اسيد معناتها سوا يكون نوتر سوا يكون اسيد هادوما سي لي رياكسيون تاع اسيد باز هادوما سي اسيد باز عندك اش 3 بلس عندك او اش مو بيان سور سي اسيد باز مي قال لك لوزون سي تري اوكسيدون هادي يلعب لك عليها برك زعما انت تعرف باللي انت شوف ما تقولوش باللي سي ان اسيد ولا سي اون باز الاو 3 شايف كيفاش باسكو شوف الاو 3 ما يتبدل يعطيك او 2 فهمتني دونك انت كي تكتب اسيد باز هادوك لي كوبل تاع اسيد باز راك راح تكتب تاع اش 2 او اش موا مي الاوزون هو اللي يكون اوكسيدون شغل جاي اوكسيدون في اسيد باز والله غير صح هكا كاش من هادي لا اصبر والله غاي لك ها شوف ديجا مكتوبه في هذاك البوليكوب قال لك لوزون او ميليو نوتر اسيد تري اوكسيدون دونك تحطو مع اش 2 يعطيكو اش مو تحطو مع اش 3 بلس يعطيك اش 2 ما انا جاب لي ربي يحفظهم هكذا وخلاص ما نسيش. داكور يعطيك الصحة. بلا مزيان